كان هو اللي يتكلم؟ شبيه اللي يسمي الامور بمسمياتها في تونس يتحشى في الحبس. طبيعي جدا انك تلقى اليوم شباب زادمين عليهم، تلقى عباد تكلمت بكري واليوم يفيزيو فيهم، ماذا بيهم يقضيوا لهم على صواتهم ويحطوهم في الحبوسات. علاش؟ باش ما يتقلقوش. يا اخي شكون اللي خاض قبل؟ ما هو نحن الشباب، ما هو احنا les jeunes، ما هو احنا les étudiants، هذاك الخدام ولا البطال ولا غيره. اليوم هاي الناس كلها تتكلم، ما جات كان على الشباب، ما جات كان على العباد المزمره، على عباد الزوال اللي ما عندها والي. يظهر لي l'important اليوم، l'important اللي ان شاء الله 15 يخرج، وزاده ان شاء الله بعد ما يخرج 15 الناس الكل تقف مع بعضها، خاطر l'incident اللي صار اليوم ما لازموش، مش اليوم l'incident اللي صار ال période هذايا ما عادش لازم يصير بالكل. حبوا يدزونا في تحليل، لقينا الحل في نظافة، قعد الكلام عليكم ثقيل، قعدتوا انتوما قحافة قحافة. نعدي عمري ما سوشي، نيك فلوسي في ستوشي، ما ناكلش السوشي، SDF بلوشي، يحكمكم غنوشي، يحكمني خنانوشي. عادي مشارج يخبي حوشي، تتنكو قالوا اوشي، دينيكم ام برسلي، ولد حوم هذا اصلي.